تاريخ أنه طاف العالم شرقا وغربا. حفظ القرآن وعنده 9 سنين. واحد من عمالقة تلاوة القرآن الكريم. كان صوتا فريدا ولن يتكرر. هو اعتمد في 3 إبريل عام 1975 قارئا بالإذاعة المصرية. من القراء العظام اللي حفظوا القرآن وعن ظهر قلب. أنه علم من أعلام القرآن في جمهورية مصر العربية والعالم الإسلامي. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. عندما تستمع إليه تشعر وكأن تلاوته العذبة تنساب إلى أذنيك كالنسيم، فتدخلك إلى عالم من الطمأنينة والخشوع، ثم تأخذك في رحلة مليئة بالسكينة. ما زلنا مع مشوار الشيخ عبد الواحد زكي راضي سفير دولة التلاوة المصرية. كان صوت الشيخ عبد الواحد زكي راضي وهو يتلو آيات الذكر الحكيم يجبر كل من يستمع له على أن ينصت لآيات المولى عز وجل، فيخشع قلبه وتدمع عيناه وتسري قشعريرة في جسده، فقد تميز بالقدرة على تجسيد المعاني القرآنية بصوته العذب. وكان الشيخ مصطفى إسماعيل رحمه الله هو قدوة الشيخ عبد الواحد زكي راضي في التلاوة، لكنه سلك بعد ذلك مسلك الشيخ كامل يوسف البهتيمي، لأنه رأى أن نبرات صوته تتشابه مع نبرات البهتيمي، وكان يقلده فعلا، حتى أن الشيخ البهتيمي نفسه كان يطلق عليه البهتيمي الصغير. وقد قرأ كثيرا معه ومع آخرين من عمالقة التلاوة، من بينهم الشيخ مصطفى إسماعيل والشيخ محمود خليل الحصري وهو في مقتبل عمره في الثلاثينيات. ثم استقل الشيخ عبد الواحد زكي راضي بشخصيته القرآنية، وحفظ لنفسه مكانا واضحا بين عمالقة دولة التلاوة بصوته الجميل وأسلوبه الفريد. الشيخ البهتيمي رحمة الله ورضوانه عليه عندما جمعه اللقاء هو وفضيلة الشيخ الملك مصطفى إسماعيل ملك القراء، والشيخ عبد الواحد قرأ أثناء وجود هذان العملاقان، فلقبه الشيخ البهتيمي بالبهتيمي الصغير، هكذا كان يلقبه: تعالى يا بهتيمي يا صغير. ده حدث الموقف ده في وجود الشيخ مصطفى إسماعيل، لأن الشيخ البهتيمي كان أستاذه، وكذلك الشيخ مصطفى إسماعيل. فضيلة الشيخ عبد الواحد زكي راضي كان يستمع كثيرا إلى فضيلة الشيخ مصطفى إسماعيل رحمه الله. بعد ذلك قلنا إنه انتقل إلى مدرسة الشيخ كامل يوسف البهتيمي. هاتان المدرستان مميزتان في الإيقاع الموسيقي والنغم والانتقال من مقام إلى مقام. المدود كلها متساوية عنده. يعني إذا قرأ مثلا عندنا في المد المنفصل وقصر المنفصل والمتصل ومد كذا واللازم، عنده المدود كلها. يعني هذا المد يمده كما ينبغي وكما تعلم وكما قال العلماء وكما أنزله الله سبحانه وتعالى. لا يجور أبدا على الأحكام، ما كان يجور أبدا على أحكام تلاوة القرآن الكريم. عنده مساحة صوتية رائعة، مساحة كاملة، يعني كان صوته بيوصل أكتافين ده يعني يعتبر 14 نغمة
وأزيد، فكان المساحة ديت يقدر يأدي فيها كل المقامات بجميع وكان عارف مساحة صوته كويس قوي، يعني رغم إنه مثلا ما درس إنما استمع، ما درس مثلا علم نغم أو كده على حد على زي ما سمعت، بس أنا اللي أعرفه عن سيدنا الشيخ عبد الواحد كان ضليع في أداء المقامات الصوتية، وكان قرأ بجميع المقامات الأصلية والفرعية، يعني كنت أستمع إليه يعني لا كان أداؤه كان فيه شجن وكان فيه فنيات عالية جدا جدا جدا. الله يرحمه ورحمة الله عليه، كان أهل قرآن وكان ملتزم في القراءة وملتزم في الأداء، فكان بيرضي ربنا، فعشان كده ربنا سبحانه وتعالى أحسن خاتمته وأطال في عمره، لأنه ميت على 81 سنة، يعني كان على الساحة 50 سنة. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي. عين الشيخ عبد الواحد زكي راضي قارئا للصورة بمسجد الصباح بحي الهرم بالجيزة عام 1975، ثم انتقل قارئا للصورة بمسجد حسن باشا طاهر بحي السيدة زينب رضي الله عنها بالقاهرة عام 1977، وبعدها انتقل قارئا للصورة بمسجد المغفرة بحي العجوزة بالجيزة، وهو أول قارئ للصورة يتم تعيينه بهذا المسجد بعد إنشائه في عام 1979، ثم انتقل لقراءة الصورة بمسجد صلاح الدين بحي المنيل بالقاهرة عام 1987 وحتى وفاته. ظل قارئا للصورة من عام 1987 حتى وفاته، 29 سنة قارئا للصورة بمسجد صلاح الدين بالمنيل. أنا صاحبت فضيلة الشيخ عبد الواحد زكي راضي كثيرا في الإذاعات الخارجية على الهواء أو في الأمسيات. هو كان عنده حضور إعلامي، كان إذا مضى بنا الوقت ولم يكن يبقى على أذان الظهر مثلا أو أذان العشاء سوى دقيقتين أعطيه إشارة فلا يسقط منه النغم. في بعض القراء إذا أعطيته إشارة قبلها كان يقول لي اعطيني إشارة قبلها بدقيقتين، ثم يمهد الختام صدق الله العظيم إلى آخره. إزاي القارئ ده بيقرأ السورة دي، إزاي بيقرأ الآية دي ويقلده ويبتدي نفسي أبقى زي القارئ ده، نفسي أبقى زي القارئ الآخر ده. وكان كل قارئ كان ربنا مديه يعني نفحة كده في الأداء، يعني كل قارئ كان ليه إحساس، وإحساس القارئ ده إحساس الشيخ رفعت في الصورة دي أو في الآية دي غير إحساس مولانا الشيخ مصطفى إسماعيل، غير إحساس سيدنا الشيخ علي محمود، غير كل واحد كان ليه إحساس مختلف لفهمه لمعنى وتفسير الآية اللي هو بيقرأها. مسألة الوقف والابتداء، ودي مسألة مهمة جدا، يعني يغفل عنها بعض القراء. الإمام ابن الجزري بيقول يعني وبعد تجويدك للحروف لابد من معرفة الوقوف. فيعني القارئ لما يدرس الأحكام التي تتعلق بالمخارج وبالصفات وبالغنن وبالمدود لابد من معرفة لكي يكون قارئا، لأنه لن يكون قارئا إلا إذا أتقن باب الوقف والابتداء، لأنه قد يكون ماهر في هذه الأمور التي ذكرتها ويقف وقفا يعني يضيع المعنى، لأنه القرآن لفظ ومعنى، فبنحافظ على الألفاظ القرآن الكريم والمعاني أيضا.
أهم ما يميزه هو حتة الخشوع ديت، وصوته كان عنده مساحة صوتية يعني لا يستهان بها، وكان مدرسة في الأداء رحمة الله عليه. يعني سيدنا الشيخ عبد الواحد يعني كان صديق للوالد، وأنا بسمعه من زمان من وأنا طفل. يعني أداء يعني بصراحة متقن، وكان راجل خير ورجل كريم. وكان دايما أشوفهم كده يطلعوا الحاجات اللي فيها حب للقرآن ولسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني يطلعوا كده في حاجات أشوفهم ما كانوش بتوع مادة خالص. فبيقرأ القرآن 70 سنة، يعني بيجيبوا في الشهر 6 مرات، 5 في 6 ب30، يعني بيراجعوا القرآن في الشهر 6 مرات. في المقرأة بيجيب الختمة مثلا مع زمايله، زائد بيقرأ في المياتم، زائد بيقرأ في المسجد صلاة الجمعة، قارئ السورة بمسجد صلاح الدين في بالقاهرة في القصر العين. يعني القرآن شغال حتى وهو راكب المواصلات، قال ايه برضه شغال. هو قاعد في البيت يشك في حاجة يروح جايب الكتب، شك في حاجة يسمع إذاعة القرآن الكريم مع ودنه على طول، يحب يسمع زمايله. فبقول له ليه؟ قال لي يعني برضه ملاحظات ابقى عارف ده ماشي ازاي وده، والقط حاجه. يسمع الشيخ محمد رفعت، كان يحب الشيخ مصطفى جدا، يحب يسمع ام كلثوم. اقول له ليه؟ قال لي انا مش عشان الكلام بتاع ام كلثوم، انا باخد النغم بتاعها واقدر اطبقه بامكانياتي. القفله ممكن اقفل زيها، يا اما كلام الحب والحاجات دي انا ما بيعنينيش، انا يعنيني القفله والمقامات. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. كان الشيخ عبد الواحد زكي راضي كثير الأسفار، وقد سافر إلى 38 دولة من الدول العربية والإسلامية لإحياء ليالي شهر رمضان الكريم، وكان خير سفير لدولة التلاوة المصرية، حيث عرف بتخلقه بأخلاق القرآن الكريم في كل تصرفاته. ومن بين أسفاره سفره إلى آسيا مع الشيخ راغب مصطفى غلوش، وإلى دبي مع الشيخ محمد محمود عوض بدعوة خاصة عام 1980، وإلى لندن 1999، وهولندا واسكتلندا وأستراليا. كما قرأ في المركز الإسلامي بواشنطن ونيويورك وكاليفورنيا، وأسلم 11 أمريكيا في لوس أنجلوس بفضل سماع القرآن الكريم، وشهد على إشهار إسلامهم مع الشيخ راغب مصطفى غلوش. تيجي تستمع إليه، إيه ده؟ إيه اللي بيتقال؟ إيه الصوت الجميل ده؟ إيه الإحساس؟ إيه الخشوع؟ إيه اللي يعني فقعدوا يبحثوا هو بيقول إيه. طبعا عاوزين ترجمة يترجموا، فابتدوا ناس كتير أسلمت على يد سيدنا الشيخ عبد الواحد زكي راضي من خلال جولاته الأوروبية اللي كان بيلفها في معظم دول العالم. يعني فكان سفير طبعا للإسلام والمسلمين، وسفير لدولة التلاوة لينا. كانت الناس طبعا بتتعلم تلاوة القرآن، وبينشر القرآن الكريم من خلال صوته الجميل العذب، اللي هو يعني خلى يعني الناس تبتدي، الدول دي تدعيه كل سنة عشان يجي يقرأ عندهم، تدعيه عشان يسجل القرآن الكريم عندهم، وهم أصلا ما يعرفوش لغة عربية. يقول فضيلة الشيخ عبد الواحد زكي راضي إن سيدنا، نحن كنا تعلمنا على يد سيدنا، هو الذي كان يحفظنا القرآن الكريم ونحن صغار. أنا مريت بهذه المرحلة.
سيدنا إذا وجد طفلا نابغا أطلق عليه كلمة عريف. ما معنى عريف؟ هذا الولد أو الطفل الذي موجود في هذه الحلقة كان عليه أن يرأس مجموعة يعلمهم القرآن كما تعلم هو القرآن على يد سيدنا. فضيلة الشيخ عبد الواحد زكي راضي قال إنني كنت مسؤولا عن تعليم 600 طفل القرآن الكريم. مخارجه سليمة 100%. الصفات بتاعته التفخيم، الترقيق، المدود كما ذكرت، الوقوف. يعني إذا قرأ في ورش يقرأ له بالتقليل. التقليل يأتي به بالمسطرة، يعني تقليل. إذا قرأ مثلا بقراءة حمزة يأتي بها يعني متقنة، يأتي بها سليمة، الإمالة إمالة. البعض قد يأتي بالإمالة ياء خالصة، والضحى. كان الشيخ عبد الواحد زكي راضي متقن في هذه الأمور، لا تفوته هذه الأمور. ماذا قال عنه فضيلة مولانا الشيخ عبد الحكيم عبد اللطيف شيخ عموم المقارئ المصرية الأسبق؟ قال فضيلة الشيخ عبد الواحد زكي راضي كان يقرأ القرآن وكأنه نزل هكذا، يعني كأنه نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم هكذا كما يقرأه الشيخ عبد الواحد، لأنه كان يفسر معاني القرآن عندما يقرأ، فالمستمع يتلقى تفسيرا وشرحا وافيا وكافيا. يعني مثلا لو قعدنا ندي أمثلة معلش هنقول كلمات القرآن كله. إذا تحدثنا عن ما يميز مولانا الشيخ عبد الواحد زكي راضي، فلنا أن نتعرف على أنه صاحب أداء وصاحب صوت خاشع وصوت عذب. فحينما كان يتعرض الشيخ في تلاوته لدخول الجنة والبشارات كان يعلو بصوته، مما يجعل من يستمع إليه أن يهلل ويكبر ويحمد الله على هذه النعمة العظيمة. وحينما كان يأتي موقف ويمر مرور الكرام على الآيات التي بها العذاب والوعد والوعيد، كنا نتأمل في صوت الشيخ أنه كان كالذي يخاف ويخشع ويبكي ويتباكى. بالنسبة لإتقانه الأحكام، بالنسبة لإتقانه القراءات، هو فيها متقن ومجيد وفارس، مغوار وبطل. يعني يقرأ رواية ورش عن نافع المدني. البعض مثلا لا يجيدون، يعني قد يقرأ على شيخه القراء خاصة في هذه الأيام، وسيما أو لا سيما قراء المعازي، يقول لك أنا دارس وقرأت وقارئ ورش، تأتي تسمع له ورش، ما فيش إتقان، ما فيش للأسف. أما هذا الرجل فمن المدرسة القديمة، يعني تحس فيه عبق تلاوة، تحس فيه الأصالة، تحس فيه العظمة. الحرف بيقول أنا حرف اللي بينطقه الشيخ عبد الواحد، يعني بيقول أنا حرف. الألف بيقول أنا ألف، والباء بتقول أنا باء، والتاء بتقول أنا تاء. كل المخارج والصفات، وده شيء يعني من الأهمية بمكان، وشيء عسير جدا. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا.
خاض الشيخ عبد الواحد زكي راضي رحلة طويلة من العطاء، بدأت منذ أن حفظ القرآن الكريم كاملا وهو في 9 من عمره، ولم تنتهي إلا عند وفاته، مرورا بالعديد من الوظائف والأماكن والأسفار، تاركا للمكتبة الإذاعية العديد من التسجيلات للحفلات الخارجية والأمسيات الدينية والتلاوات القرآنية باستديوهات الإذاعة. كذلك تسجيله المصحف المرتل لإذاعة وتلفزيون أبو ظبي بدولة الإمارات بالاشتراك مع الشيخ راغب مصطفى غلوش. ومن مفارقات القدر أن آخر تلاوة قرأها الشيخ عبد الواحد زكي راضي كانت قبل وفاته ب2 وكانت في نفس المسجد الذي شيعت منه جنازته. شيخنا وتاج راسنا ويا إمامنا، يعني نحبك كثيرا. يعني كم كنت حريصا على القرآن وعلى تلاوة القرآن وعلى أداء القرآن بالشكل وبالطريقة التي ترضي الله سبحانه وتعالى. كنت تقرأ القرآن كما أنزله الله سبحانه وتعالى، لم تجر عليه أبدا. أمتعتنا، أمتعت أسماعنا، فرحمك الله ورضي عنك وبارك فيك ونفع بك كل من بعدك من القراء، وأمتعنا بتلاوتك وجمال قراءتك في الدارين. أسأل الله تبارك وتعالى أن يسكنه الفردوس الأعلى من الجنة مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا، وأن ينال هذه المنزلة العظمى حين يقال لقارئ القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. نتمنى طبعا من الله أن يرحم سيدنا الشيخ عبد الواحد زكي راضي ويلحقنا به على الإيمان الكامل يا رب، ويكون طبعا كل ما تلاه وكل ما قرأه في ميزان حسناته بإذن الله. نقول لمولانا الشيخ عبد الواحد في برنامج لمسة وفاء: رحمة الله ورضوانه عليك سيدي ومولاي الشيخ عبد الواحد على ما قدمت للأمة العربية والإسلامية، وجزاكم الله خيرا وفي ميزان حسناتكم إن شاء الله. كما علمت أنه لم يكن على دراية بالمقامات الموسيقية، إلا أنه كان رحمه الله صوته موسيقيا، أداء موسيقيا لجلال القرآن الكريم بخشوع ووقار، فرحمة الله على الشيخ. أحب أقول له في هذا اليوم وفي هذا اللقاء أن ربنا سبحانه وتعالى أن يرحمك رحمة واسعة، وأن يجازيك عنا وعن أهل القرآن وعن أهل بلده وعن أولاده وعن كل ما تعلم منه وجلس معه خير الجزاء، ويجعل في ميزان حسناته إلى يوم القيامة، وأن يرحمه برحمة القرآن ويجعله أنيسا في قبره إلى يوم القيامة. في الساعات الأولى من صباح يوم الجمعة 9 من ديسمبر عام 2016 توفي الشيخ عبد الواحد زكي راضي عن عمر يناهز 80 عاما قضاها في رحاب القرآن الكريم.